Bonjour, bonsoir. Aujourd'hui, on se retrouve pour le premier épisode de Sofa Podcast. Sofa Podcast, c'est une émission consacrée aux étudiants d'ingénierie en premier lieu. On parle à une audience plus large. N'importe qui يقدر يتفرج. C'est un format de vidéo اللي غنتجمعوا فيه avec un invité ou des invités où on va aborder des thèmes les études supérieures, on va aborder l'actualité, نهضروا على des sujets diversifiés. اليوم on va parler d'ingénierie et plus précisément le génie informatique parce que c'est la filière la plus demandée في le domaine supérieur ولكن كاين بزاف ديال الناس منهم انا اللي ما عارفين شنو هو لو رول ديال انجينيور اللي ما عارفين شنو كيدير ان اتيديون. هادشي علاش جبنا معنا اليوم لمياء العلوي. قدمي لنا راسك. Bonjour, je m'appelle Lamia Alaoui, je suis étudiante en 4e année génie informatique. Voilà. انا براسي كنقرا في لينسا. Je suis étudiant en deuxième année, cycle préparatoire, et c'est une période déterminante parce que c'est la période où les faire le domaine des rentrées, le domaine les rentrées et il y a plein d'étudiants dans mon cas اللي يعيشوا واحد لا ترانزيسيون واللي خاصهم يعرفوا شحال من حاجه شحال من انفورماسيون باش باش يختاروا لا فيليير ديالهم ويدوزوا للتروازيام اني. Alors, pour commencer, خصنا ضروري une idée plus vague, un peu vague ou générale à le génie informatique. En quoi consiste le génie informatique المهم فاش بغيتي ليا بعدا دوزيام اني وسيك بريباراتوار المهم ذكرني شويه داكشي اللي عشت انا جافي دي زيليزيون وما كنتش عارفه فريمون شنو بغيت ندير وشنو كاين في شاك فيليير. المهم جيني انفورماتيك فيها اون فورماسيون اون انفورماتيك جينيرال فاش كتخرج في ديك لي 5e اني المهم سي جينيرال ماشي spécifique en un truc donc Alors je vais me mettre dans la peau d'un étudiant qui est mon cas. Je suis un étudiant en deuxième année. غنحاول نعطي الاسئله اللي حنايا كنسولوهم بزاف بيناتنا في المدرسه في قسم اكسيتيرا و لمياء حتى هي غتعطي son point de vue en tant qu'étudiante في 4e année و on rappelle que les informations اللي غنعطيو qui représentait غير حنايا au point de vue ديالنا كاين هادشي اللي نعطيكم c'est pas des vérités générales c'est pas un truc اللي مضمون نتوما كتمشيو كتاوتو فورما كتقلبوا في جوجل اكسيتيرا هادو سي جوست de l'expérience ou des opinions et غنحاولوا نعطيو le maximum de renseignements possible. Alors déjà la question اللي كنتسائل دابا c'est qu'est-ce qui peut justifier mon choix de choisir par exemple génie informatique اللي هي لا فيليير ديالك ديال كيفاش تقدر تعرف واش سي تا باسيون واش تو فا اكسيلي. المهم انا شنو درت باش نعرف واش بغيت ندير جيني انفورماتيك قلبت جيتي من دوك لي كا اللي يقلبوا مشاو كيبحثوا كيتعلموا اون ميم طون داكشي ديال جيني انفورماتيك ولكن زعما tu peux être comme ça ou là tu peux attendre jusqu'à 3e année ou داكشي ولكن je préfère انا شي واحد يمشي يقلب قبل باش يعرف parce que si ça t'intéresse pas surtout l'algorithme d'abord اللي كتقراو نتوما في deuxième année c'est ما كانش vraiment intéressant pour vous. الا كتجي دابا ديك لا ماتيير كنشوفها بحال العاده ولا كتجيني غير اون ماتيير اللي كندوز عليها بالزربه ما بلاص مي الا كنت كنونجوي وكنت اميوزا ملي كنخدم ديك لا ماتيير بلان سي بحال هادشي ça me donne une idée de ce que t'as envie de faire. Oui, c'est bien ça ou surtout دابا حيت informatique يقدر يكون hors C hors l'algorithme وداكشي ولكن قرايتك ديال 3 ans غتدخل فيها بزاف من هادشي دونك اللهم دير شي حاجه وانت عاجبك باسكو كاينه لا بوسيبيليتي de regretter. وي كاين لا بوسيبيليتي دو ريغريتي ولكن في كاع لي فيليير اصلا بوسيبل دو ريغريتي في حياتك كامله تا لا بوسيبيليتي دو ريغريتي ان شوا ولكن في الاخر tu apprends à aimer داك لو شوا ديالك و اصلا يا با دو ريغري حيت الطريق هذيك الطريق اللي اختاريتيها راه كانت مزيانه كتمشي غاديك في بلاصه مزيانه. Alors
كاين واحد لا بروبليماتيك اللي كاينه في نيسو اللي بزاف كيلاحظها جو بونس في جميع لي زيكول دانجينيوري. On remarque que l'on étudie des modules اللي ملي كتجي تشوف ils n'ont pas de relation directe مع la filière ou le domaine اللي باغي نتا. c'est pas des trucs concrets بحال دابا في الدروا. واحد à partir de la première année كيبدا يقرا le droit, l'économie etc. c'est trucs اللي غتخدم اللي غتبغي يكون عندهم une relation مع le domaine. هنا il y a plein de modules اللي كنقراوهم كنحسوا بلي راه ما عندهمش علاقه بداكشي اللي غندير. وهذا سي بروبليماتيك اللي بزاف كيفكروا. واش كاين اسكو سي باغي في لو سيكل دانجينيور ولا كنبداو شويه في لا براتيك وداكشي كنبداو نشوفوا لو موند دو ترافاي قدامنا في المدرسه؟ في troisième année في الاول premier semestre معنا لي ماتيير اون كومان مع كاع لي فيليير ما عندناش بوكو دو موديول اون ريلاسيون افيك لا ماتيير وداكشي. ولكن من بعد كتبدا تقرا على لا ماتيير وكتبراتيكي. مي اوسي بغيت ندوي بان ماشي غير داكشي اللي قريتي في المدرسه اللي غيعاونك ولكن بلوتو اون جينيرال خصك تقرا لوطو فورماسيون لانفورماتيك سورتو. Du coup, vous, par exemple, la filière Leverage, j'ai décidé de choisir le génie informatique. Dès que la transition entre le cycle préparatoire ou le cycle d'ingénieur, ou ce que tu peux te lire ديال القرايه. كاين اللي كيقول سهله بلو فاسيل كاين اللي كيقول بلو ديفيسيل ان فيت. ليدي جينيراليه فريمون كتسمع بريبا كيقول لك قايه بزاف كتبقى سهر من الصباح حتى الليل خاصك تبقى فايق حتى 5 الصباح كل نهار قهوه بحلا. ولكن انا صراحه جاني السيكل انجينيور شويه صعب على البريبا حيت البريبا كندير بون كاين حتى اللي ديال هذاك كيقول عندك عامين ديال العاده في بريباراسيون بعد صافي كترتاح. وانا سي الكونترير كيتزادوا لي موديول تيوليو 8 موديول بعدا و حتى دي موديول تيكونوا صعاب على شي وحدين وكاين دي موديول حتى هما ساهلين. المهم على حسب ça dépend de la personne parce que après je pense بعد كيتزادوا دي موديول عندهم علاقه بالميكانيك كاين اللي عندهم مع الميكانيك بزاف ديكو غادي يشوفها كوم اون بون شوز. قلنا باللي في بريبا في الانجينيور اون جينيرال كتولي قرايه اكثر على داكشي اللي كنا مولفين عليه. Du coup, on a plus tendance نجلسوا راسنا في الدار ونقراو بزاف تقرا بالليل كتخلق واحد اللونلينس واحد لا سوليتود واش كتامباكتي على الحياه الاجتماعيه ديالك. Ça peut avoir un impact la vie sociale, mais je pense que في deuxième année ou première année parce que تبداو تقراو في الاول كتجيكم صعيبه vous êtes isolé وداكشي. Je pense que c'est l'équilibre بين la vie sociale و la vie اللي في المدرسة حيتاش la vie في المدرسة ماشي كلشي عندك autre chose à faire. تقدر تامباكتي عليك إلا بقيتي في القراية ولكن إلا حاولتي تخرج من l'environnement ديال القراية وتعرف على الناس وجوغ على طون l'environnement نيت. ومثلا أنا تقدر نخدمو اون جروب باغ اكزومبل بحال دابا نتا ما انفيتي دابا في البودكاست وتعرفت عليك ودوينا جي ايمي لانتراكسيون بيناتنا اكزاكتومون. و بحال دابا تقدر تخدم اون جروب مع بيكو كيما قلتي دابا وكاين اللي ما كيقدرش كاين اللي فهمتي ساكن بعيد ولا شي حاجه يا بلان دو موين انكم تخدموا اونصون باغ اكزومبل زابيل فيديو ولا نوتامون لا شين يوتيوب ديالك ستادي ويز مي اللي où tu te filmes en train de travailler en même temps en direct ou du coup كنخدموا معاك حتى حنايا une live وكنتفرجوا فيك. c'est des trucs comme ça اللي vraiment كيعاونوا بزاف لا في الباك الا كنتي سيونس مارات ولا كتخدم بزاف prépa ça c'est très très bénéfique et du coup je vous invite à regarder la chaîne YouTube à faire وهاد l'isolation ou la solitude est-ce que elle peut provoquer de la dépression, de l'anxiété. Le mental health عند l'étudiant في المغرب il est très sous-estimé alors que vraiment c'est très important la santé mentale. بحال اللي قلتي لا سونتي مونطال هنا تري سوزيستيمي كتقول انا ما حاسش بلاصتي مزيان تقول لي راه غير الوقت غدوز هذا الوقت. ولكن سي تري امبورطون داكشي علاش تو دوا ريستي افيك دي زامي اللي يقدروا يفهموك و
ويعاونوك يخرجوا من ديك لا ديبرسيون حيتاش الا بقيتي راسك ايزولي عاد تقدر تكفاس عليك ولا كفاست عليك القرايه حتى هي الفا ديغرادي زعما ما تقدرش تكون عندك لا ديبرسيون قرايتك تكون it's normal thing انك تشوفي دي سوايع سي نورمال دو تحس بلا ديبرسيون لونكسيتي مع القرايه بزاف مع لا لي بريسيون زولاسيون ديال مع لي سيتوياسيون حاجه عاديه بزاف و يا بلان دو موين باش تعمل الوغ دابا نقولوا وصلنا ليتاب ديال لا ريميز دو ديبلوم صافي جبتي الدبلوم ديالك كلشي فرحان comment se distinguer en tant que futur ingénieur باسكو كلشي حنايا راه نكونوا تقريبا شحال من انجينيور كيتخرج في العام كيفاش واحد غير كيف في الريكروتمون علاش غنختار هاد الانجينيور وما نختارش من غير لي زانجينيور اللي كاينين بزاف اللي متخصصين في الانفورماتيك سورتو في هاد الدومين وكيعرفوا يكودي ويديروا داكشي اللي انت تعرف دير اللي يفرقك بينك وبين الاخر هو انك دوك السكيلز اللي تعلمتي وانت ماشي في المدرسه دوك باراسكولير وفاش كنتي لي فورماسيون بيرسونيل المهم ابار داكشي اللي قريتي في المدرسه خصك ضروري اوتو فورما اوسي في القرايه ديالك وتسبيسياليزا في شي حاجه باسكو مثلا السي في ماشي تكتب ليه بي اش بي وغترمي ليه شي لونغاج اخر سي بلس بلس جافا نو غتقول ليه غيسولك على شي حاجه غيعرفك ما داير فيه والو غيقول شنو انت واش انت جوجل باش داير ليا بحال هكا خاص ان تروك سبيسيال فهمتي خاص ضروري تسبيسياليزا في شي حاجه tu penses faire quoi après obtention de ton diplôme en fait مازال ما عرفتش ولكن جي دي زيدي يا اما جو بونس نقدر ندير بحال اختي وندير ماستر 2 درتو في فرنسا ولا ندير لا بوسيبيليتي اللي عطيتينا لا درت سي اوتر شوز سالت لينسا ماشي باي لينسا سالت لينسا خدات الدبلوم ديالها عاد مشات درت ان اون في فرنسا ولا جو بوغي فار مون دكتوراه في l'informatique. Du coup, il y a plein de domaines اللي تقدر تخصص فيهم في الانفورماتيك من بعد ما تخرج الا كنتي دير دكتوراه ولا كنتي دير حيت الانفورماتيك اصلا سي ان دومين فاغ كبير بزاف يقدر يدخل كاع لي دومين ايكونومي اندستريال دير شي حاجه كاع او ريلاسيون انفورماتيك و سي ان دومين كي دابا تري دوموندي حيتاش هو باش غادي به لا تكنولوجي دابا لي زون في سي كو سا غارونتيس كايند اوف جوب ولكن كيف ما كنشوفوا كاملين واحد الميمز اللي معروفين على الانسا لو شوماج فهمتي كاين اللي كيطرولي بها كاين اللي بصح اللي من يشوف واش اسكي يا بوسيبيليتي دو شومي en étant ingénieur في المغرب il est possible de chômer في كاع لي زيكول في العالم الا ما كانش عندك ان بون نيفو une bonne façon de travailler avec un groupe كاين بزاف لي كريتير كيختاروا بهم واش انت تبقى شومور ولا انت تخدم معانا كاين بزاف لي صافي كيتخرجوا كيبغيو ديك لا غارونتي ا كور تيرم كيقولوا صافي دابا نتخرج بغيت نتخلص الصالير ديالي ونريح شويه كيشوف كيدخلوا في ديك الكومفورت زون ما كيبغيوش هو اصعب حاجه هي تدخل في الكومفورت زون وسورتو دابا حنا انفورماتيك كنجلسوا بزاف كنبقاو جالسين كنبقاو في بيسي الخدمه ديالي فهمتي كتبقى النهار كامل في بيسي اكوز دو سا تقدر بنادم يكون عنده دي بروبليم في الدار انا جي مي دي لونات على قبل البيسي ديالي انا جو ميتي جامي دي لونات في حياتي بروبليم فيزيك اللي يقدروا يجوك دونك ضروري ضروري ديك لا في سوسيال تبقاو تحرك وتلبسوا النهار لو بروبليم اوسي كي بسيجيك انا قريت في دي فوروم بلي شحال من واحد حتى تخرج وصافي وكيتسنى يعيش ديك الحياه الزوينه حيت صافي ولا كيربح فلوس وكيلقى راسو بلي نهار كامل خدام في ان بيرو ساد عليه و دوكو il a plus le temps c'est trop tard باش تخلق موتيفيشن في حياتك كتولي نهار كامل كتخدم تاخذ داك الصالير
est-ce que ça a un impact ولا لا est-ce que t'as pas peur انت انك يوقع لك بحال هكا صراحه كنت بحال هكا كنت ديما في الدار وما كنخرجش دونك مولفه كنت مولفه بها ولكن جاي اسيي نخرج من الكونفورت زون هادشي تو دوا توجور اسيي تكون محسن تكون راسك محسن من غير هاد الدومين ديال الانفورماتيك اي دومين خصك ديما تخرج من الكونفورت زون وتاخذ دي زينيسياتيف اللي يقدر يعاونوك دير شي حاجه اي حاجه بدا بودكاست ديالك دير شين ديالك يوتيوب اللي بغيتي شي حاجه باش دوز الوقت ويل جو بونس هضرنا على كل شيء on espère qu'on vous a aidé انكم تاخذوا فكره على لو سوجي حيدنا شويه من لا كونفوزيون ديالكم Merci pour votre visionnage et شكرا بزاف لمياء les informations اللي عطيتينا. N'hésitez pas à تفولو في انستا وفي يوتيوب نحط لكم لي لين ديالها في لا ديسكريبسيون وتابوناو للبودكاست غنبداو نابورديو دوطخ تيم على دوطخ فيليير غنهضروا على شحال من سوجي اخر باغ اكزومبل la vie d'un étudiant par exemple غنهضروا على لاكtualité اللي كاينه في لينسا لي بوليميك etc. Encore une fois, merci beaucoup. Coupé.